السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي اخواتي، خوتي خواتاتي، اسمحوا لي متتبعين ديالي العزاز، مرحبا بكم كاملين في هذا الفيديو. هذا الفيديو اللي غادي نتشارك معكم اولا نعاود لكم الاحداث اللي وقعت لينا. اولا بعدا الله يرحم الناس اللي ماتوا في هذه الفاجعة ديال الزلزال ديال الحوز، الله يرحمهم ويتقبلهم شهداء عند الله تبارك وتعالى، والله يشافي الناس المضرورين واللي تصابوا، الله يشافيهم ويعافيهم يا ربي. والحمد لله على لطف الله. والله العظيم داز علينا خوتي واحد الليله ما يعلم بها الا الله تبارك وتعالى. فالحمد لله على لطف الله. ملي نجينا من هذيك يعني هذاك النهار، والله ما نكذب عليكم خوتي الا دازت علينا واحد الليلة اللي ربي تبارك وتعالى اللي عالم بها. يعني ما نقدرش نوصف لكم داك الرعب اللي عشناه في ديك الليله، ما نقدرش والله، واخا نهضر حتى نعيا ما غاديش نوصف لكم داك الرعب اللي عشناه حنا. خصوصا غادي نعاود لكم انا داكشي اللي شفت وداكشي اللي سميتو، يعني كل واحد وكيفاش عاشو، كل واحد وكيف كيفاش كان في ديك اللحظه. كاين اللي ناعس، كاين اللي عاد باقي كيتعشى، كاين اللي باقي ما تعشى. انا هذيك الليلة كنت يلاه كنوجد في العشاء، يلاه يعني كنت يلاه طفيت على العشاء وباقي كنطيب في الخبز، باقي في الكوزينه. الكوزينة كاينه حدا الباب، يعني راكم كتشفتوا الكوزينة ديالي، يعني غير الحيط للباب. وحق الله ما يعني واحد المنظر ربي اللي عالم به. قلت لكم كنت كيما قلت لكم خوتي خواتاتي، كنت في الكوزينة كنطيب هكا الخبز، كنت كنطيب في الخبز. والله خوتي الا تشوفوا واحد الحاجة سمعتها، يعني واحد الصوت سمعته ما عرفت منين جا داك الصوت، ما عرفت واش تحت الارض ولا في السماء، والله ما عرفت لحد الساعة. كنتخيل داك الصوت، واحد الصوت يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا ربي تلطف بينا. سمعت داك الصوت بانوا لي الحيوطه كاملين كيتهزوا، الحيوطه كاملين اخوتي كيتهزوا، الحيوطه كاملين عرفتوا. درتها بانت لي الدار كلها كتميل. حليت الباب كنغوت على يعني راجلي على ولدي، ولدي كاين على برا. قلت انا واش كاين في الدار، حنا كنا غير بثلاثة في الدار. كنعيط هبط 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 الزنزال. انا جاب الله يعني استوعبت بانه راه كاين زنزال، هذاك زنزال ماشي شي حاجة. صافي هوت هوت كنقول ليه هبط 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 الزنزال. حب بديك سميتو يعني في ديك اللحظة حليت الباب بالزربه، خرجت اقسم بالله العلي العظيم خوتي وتشوفوا داك المنظر اللي شفت، الى لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي تبارك وتعالى خوتي قادر في لحظة، يعني في رمشه عين، يعني هاد الشيء كامل اللي كنشوفوه قادر يحيدو في واحد اللحظة ولا يقلب هاد الدنيا في لحظة واحدة. عرفتو كيبانوا لي الديور كلهم مقلوبين. ها عرفتي داكشي واحد المنظر ما قدرتش نتخيل اني في واحد النهار غادي نشوف هذاك المنظر، اقسم بالله العلي العظيم. الزنقة عندنا صغيرة بزاف، عندنا الزنقة صغيرة بزاف وطويلة، الا بديتي تخرجي للشارع طويلة بزاف. كنشوف هكا يبان لي الزنقة طويلة بزاف، ما نفعني الا خرجت لهنايا. دابا نوريكم هنا قريبه من الجهة، يعني لهاد الجهة جهة قبل هكايا كاين واحد جوج ديور، المهم ماشي جوج ديور لهاد الجهة وديور اخرين لهاد الجهة، ولكن كاينه ال terrain هنايا. دابا غادي نصور لكم خوتي باش تشوفوا ال terrain اللي حنا جينا ليها وبدنا فيها هذيك يعني 3 ايام، يعني ما تقدروش تخيلوا، اقسم بالله خوتي ما تقدروش تخيلوا في واحد النهار غادي تكون بحالك. ويعني ماشي غير انا، كلشي الناس ديال اكادير، الناس ديال مراكش، الناس ديال يعني كاع المناطق المجاورة تقريبا، حتى الدار البيضاء، الرباط، كلشي عاش ديك اللحظة، كلشي خرج للشارع، كلشي اللي عنده شي terrain خرج ليها. واحد المنظر خوتي ما نقدرش نوصفه لكم الصراحة، والله العظيم واخا نهضر حتى نعيا ما نقدرش نوصف لكم. الناس عاشوا ديك اللحظات، عاشوهم، عشناهم كاملين. يعني بنادم خلى الدنيا وما فيها، يعني. في ديك اللحظة راه كتنسى راسك، ماشي ما كيبان لك الا خصك تعتق راسك، ما بقات تشوفي لا دنيا لا حتى حاجه، ما بقات غتبان لك، تبان لك انك خصك تعتق راسك فقط وتفكر لولادك وتفكر. يعني الحمد لله والشكر لله، الله يرزقنا حسن الخاتمه، ونتمنى والله يا ربي ترزقنا موتة مستورة، يا ربي يا ربي ترزقنا موتة مستورة. الحمد لله، الحمد لله على لطف الله، الحمد لله على لطف الله، اللهم لك الحمد والشكر يا رب. والله خوتي لا اله الا الله محمد رسول الله، يعني ما كاين غير ربي والموت. يعني واخا يقول الانسان ندير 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 حتى نعيا، حتى حاجة ما كدير، حتى حاجة ما، يعني الحاجة اللي بغاها الله تبارك وتعالى هي اللي غديريها. فالانسان والله العظيم يا ريتنا نستافدوا من هاد الشيء، ماشي نقول تجربه، وانما نستافدوا من هاد الرسالة اللي الله تبارك وتعالى رسلها لينا حنا، يعني الناس اللي نجاو من هاد الكارثة هذه. فخصنا نعتبروا انها رسالة من الله تبارك وتعالى باش نتعظوا، باش نعاودوا الحسابات ديالنا، نعاودوا نراجعوا نفوسنا مع الحوايج اللي كنديروا مع الناس، مع والله ما نكذب عليكم، انا من هذيك الساعة لدابا كنشوف اننا مقصرين بزاف بزاف، مقصرين في الدين، مقصرين في العلاقات ديالنا العائلية، مقصرين في بزاف ديال الحوايج مقصرين فيهم. فيا ريت كل واحد فينا يراجع نفسه ويراجع حساباته مع الله تبارك وتعالى، مع المحيط ديالو، العائله، مع كل شيء. خوتي خواتاتي، فما يدوم الا وجه الله تبارك وتعالى. نكذب عليكم، ما يدوم الا وجه الله تبارك وتعالى. في ديك اللحظة راه كتنسى كل شيء، ما كيبقى لا مال لا ديور لا حتى حاجه، كيبقى وجه الله تبارك وتعالى. خصك يعني تعظ وتعرف بانه في واحد اللحظة غادي ربي تبارك وتعالى قادر يقول الشيء كن فيكون في اي لحظة. الانسان راه ما قال لك الموت واحد والاسباب متعددة. بنادم والله حتى واحد ما عارف باش من الحمد لله والشكر لله. الله خدي ما قادرة نهضر وما قادرة نتكلم، ما عرفت عندي شي حاجة عرفتو من هذاك النهار، والله الا من داك النهار وعندي واحد الخوف، واحد الخوف رهيب عرفتو. دابا غير يطيح الظلام، غير يطيح الظلام ندخل للدار عرفتو راه صافي، ما كيبان ليا كلشي غادي يطيح، كلشي يديرك، الحيوط كيتحركوا، الحيوط كيتحركوا، الماعن كيتهزوا بلاصتهم. والله ما نكذب عليكم، كنشد واحد القنيت كنبقى جالسة ونسبح ونستغفر ونسبح ونستغفر، يا ربي تلطف بينا، يا ربي يا ربي تلطف بينا، يا ربي تلطف بينا، يا ربي ترزقنا حسن الخاتمة، ويا ربي يا ربي نتمناو من الله تبارك وتعالى ونطلبوا الله تبارك وتعالى يرزقنا حسن الخاتمة، ويا ربي ما تعذبنا يا ربي. ما فهمت والله بزاف اخوتي، بزاف بزاف. الحمد لله على لطف الله. المهم خوتي خواتاتي غادي ندور الكاميرا نوريكم البلاصة اللي حنا خرجنا ليها هذاك النهار. يعني بقيت هكا سديت الهضرة. الحمد لله. هانتوما خوتي خواتاتي كما كتشوفوا خرجت من وسط الديور، كاينه الزنقة لداك الجيه، خرجت من هذيك الزنقة جينا لهاد التيره هادي كاملة. المهم كاينين هنا الناس، ما بغيتش نصور، كاينه واحد التيره هنايا. المهم هانتوما تشوفوا هنايا فين. المهم هادي واحد التيره كبيرة بزاف، بحيرة هادي. المهم هنا فين جلسنا، هنا فين جاو الناس كاملين بالطوموبيلات ديالهم بالمسائل ديالهم، وجلسنا هنايا. المهم جالسين شي عيالات تما لهيها جالسين، ما باش نصوروا داكشي. المهم جلسنا هنايا وبتنا هنا جوج ليلات تقريبا وحنا بايتين هنايا. كاينين الناس اخرين خرجوا لبلايص اخرين، كاينين يعني كاينين مساحات كبيرة بزاف هنايا، كلشي خرج ليهم وداكشي. المهم بعدنا بغينا من الحيوط، خلينا الديور وداكشي وخرجنا لهنايا ونعسنا فيه وداكشي. صافي هذا ما كان خوتي خواتاتي، اي والله يلطف بينا يا ربي.